Primary movements. آية آية رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بتأخير العشاء. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة. أما بتأخير العشاء إلى ثلث الليل منا أنجزها أفريت جايو قال اللي ما أنكب تشبه منجرت آية. حدثنا أبو أسامة وعبد الله بن نمير عن عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأخرت صلاة العشاء إلى ثلث الليل أو نصف الليل. حدثنا معاذ بن المثنى حدثنا خالد بن الحارث حدثنا أمية قال سئل أنس بن مالك هل اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم خاتما؟ قال نعم أخر ليلة صلاة العشاء إلى قريب من شطر الليل فلما صلى أقبل علينا بوجهه فقال إن الناس قد صلوا وناموا وإنكم لن تزالوا في صلاة ما انتظرتم الصلاة. قال أنس كأني ينظر إلى وبيس خاتمه. حدثنا عمران بن موسى الليثي حدثنا عبد الوارث بن سعيد حدثنا داود بن أبي هند عن أبي نضرة نبي سعيد قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة المغرب ثم لم يخرج حتى ذاب شطر الليل فخرج فصلى بهم ثم قال إن الناس قد صلوا وناموا وأنتم لم تزالوا في صلاة ما انتظرتم الصلاة ولولا الضعيف والسقيم أحببت أن أؤخر هذه الصلاة إلى شطر الليل. باب ميقات الصلاة في الغيم. حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم وما بن الصباح قال حدثنا وليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي حدثنا يا بن أبي كثير عن أبي كلابة عن أبي المهاجر عن بريدة الأسلمي قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة فقال بكروا بالصلاة في اليوم الغيم فإنه من فاتته صلاة العصر بتعمله. باب من نام عن الصلاة أو نسيها. أما بتعملون كنت لغان صاحب الدين ما سياسا قدسوا فلنيت جبيسوا لا حقيقة اللفظ مجاز التشبيه يعني دلقان الناس ما سيان بدوا بيخا كفر ما ملئ لكن أمو لا ترفعوا أصواتكم جربي لجت نوف كنا قريب معسيات نبدي قريب معسيات نبن ملئ قريب معسيات دلقان نبدي نوغنا أما ما أصلي لكسونيس جملة معسيادات دلقان بدون سن الرأي تنبني نسي جلتي ورا معسيا دلقان بدون الرأي خليس آية ماتا بكرون أما أول وقت صلاة أقوز عن بيت جيتو تمانا أول وقت جرجر ساقيسي صلاة جيتو مالي صلاة دولة صلاة ميت باب من نام عن الصلاة ونسيها. يرو قوتو سندر راتا دولات تيجو حدثنا نصر بن علي الجهضمي حدثنا يزيد بن زرعين حدثنا حجاج حدثنا قتادة عن انس بن مالك قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الرجل يغفل عن الصلاة او يرقد عنها قال يصليها اذا ذكرها. حدثنا جبارة بن المخلص حدثنا ابو عوان تنمغوسي سني عن قتادة عن انس بن مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسي صلاة فليصليها اذا ذكرها. حدثنا أرملة بن حدثنا عبد الله بن وهب حدثنا يونس بن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قفل من غزوة خيبر فصار ليله حتى اذا ادركه القرى هنگا مغاتين تكاور ريمني صدق وتا عرسا لكبته وقال لبلال اكلع لنا الليلة أركان كانوا يجي جنين فصلى بلال ما قدر له ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه فلما تقارب الفجر استند بلال إلى راحلته مواجه الفجر فجر فولا غرغله فغلبت بلالا عيناه وهو مستند إلى راحلته فلم يستيقظ بلال ولا أحد من أصحابه حتى ضربتهم الشمس. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أولهم استيقاظا ففزع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أي بلال فقال بلال أخذ بنفس الذي أخذ بنفسك بأبي أنت وأمي يا رسول الله. أي بلال أين وعدك لنا جري بالامن وقوت يسجي ربو جنان وقوسي لبوت تجاس نفولي ربي لبوت فولي تجاس فولي قال اقتادوا كفدا فرزخ سنيا فاقتادوا رواحلهم شيئا ثم تودع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بلالا فأقام الصلاة فصلى بهم الصبح فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة قال من نسي صلاة فليصلي إذا ذكرها فإن الله عز وجل قال وأقم الصلاة لذكري. قال وكان ابن شهاب يقرأها للذكرى. حدثنا أحمد بن عبدة أنبانا أحمد بن زيد بن ثابت بن عبد الله بن رباح بن أبي قتادة قال ذكروا تفريطهم في النوم. غبابچو ثاني في شأن الصلاة بسبب النوم غوترا غبابچو إنسان أمري صلاة خيس سوبا ريبات غبابتني دبتني
فقال ناموا حتى طلعت الشمس. maal jette فقال raawiin akka jee ناموا حتى طلعت الشمس. hanga aduun baatun rafanii je فقال رسول الله صلى الله عليه faqaala وسلم. qaa'ilu minhum godha jaan tokko isaanirraa hanga aduun baatun rafan je فقال رسول الله obbosi صلى الله عليه rasuulli maal وسلم jee ليس في النوم تفريط hirriba keessatti tafriin hin jiru jaan إنما التفريط في اليقظة. osoo ta'anii huchiisu jaan فإذا نسي أحدكم صلاة أو نام عنها فليصلي إذا ذكرها ولوقتها من الغد برمو يرتها صلاة جان أما برو تنقدا أباسو متي أكرا خنان قدن جيني برو يرتها صلاة جان قال عبد الله بن رباح فسمعني عمران بن الحسين. تتاوچو كبغانا مچسن ركوبات تجرا صلاة الليل كبو لكن أمو برو يرد ديبسو كبا يتو كويس خطيق يرد ديبسو كبا قال عبد الله بن رباح فسمعني عمران بن الحسين وأنا أحدث بالحديث. فقال يا فتى انظر كيف تحدث فإني شاهد للحديث مع رسول الله. أنا حديث عن رسول الله جنجر قابسني ميلا لي فما أنكر من حديثه شيئا. حديث عن رواتك أن إنكار رجنا كي تومالي باب وقت الصلاة في العذر والضرورة. ركو خيستها حدثنا ما بن سبا حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي أخبرني زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار وعن بصر بن سعيد وعن الأعرج يحدثون عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك من العصر ركعة قبل أن تغرب الشمس فقد أدركها ومن أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدركها. حدثنا عمرو بن عمرو بن السري وأرملة بن يايا المصريان قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدركها ومن أدرك من العصر ركعة قبل أن تغرب الشمس فقد أدركها. حدثنا جميل بن الحسن حدثنا عبد الأعلى حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فذكر نحوه. باب النهي عن النوم. أبو سلمان ناوي أطعي دبته باب النهي عن النوم قبل صلاة العشاء وعن الحديث بعد. حدثنا محمد بن بشار حدثنا ابن سعيد ومحمد بن جعفر وعبد الوهاب قالوا حدثنا عوف عن ابي المنهال سيار بن سلامة عن ابي برزة الاسلمي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب ان يؤخر العشاء وكان يكره النوم قبلها. والحديث بعد. حدثنا ابو بكر بن ابي شيبة حدثنا ابو نعيم حدثنا محمد بن بشار حدثنا ابو عامر قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن بن يعلى الطائفي عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابي عائشة قالت ما نام رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل العشاء ولا سمر بعدها. حدثنا عبد الله بن سعيد واسحاق بن ابراهيم بن حبيب وعلي بن المنذر قالوا حدثنا عمر بن فضيل حدثنا عطاء بن سعيد عن شقيق عبد الله بن مسعود قال جدب لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم السمر بعد العشاء يعني زجرنا. جدب لنا رسولي ني بيسجن نوف جيب يتمتا نوف جيب يا رسولي حاسو يغشايتي يعني زجرنا نوران وركيو جيخنو. باب النهي أن يقال صلاة العتمة. جتشورنا وتنزيهونيس. حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن الصباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن أبي لبيد عن أبي سلمة عن ابن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تغلبنكم الأعراب على اسم صلاتكم فإنها العشاء وإنهم ليؤتمون بالإبل. إنسان دكان يفتنجن إلما قالاتي تنافش أتما جنيني سنكسن جناني جن. عن عبد الرحمن بن هرملة عن سعيد بن المسيب عن ابي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تغلبنكم الأعراب ولا اسم صلاتكم زاد ابن هرملة فإنما هي العشاء وإنما يقولون على تمته إيتامهم بالإبل. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الأذان. أيه شمر الله ورا